احباب قلبي، على مود نسوي متبل نحتاج باذنجان ونزرفه بالسكين، وبعدها نلفه بالسليفون، وبعدين وين يروح؟ يروح على النار. نصعد الباذنجانيات كلها على النار وننتظر ونقلب بيها. وللزينة نحتاج طماطم مقطعة مكعبات، رمان، حمضاية، ونحتاج وياها معدنوس ناعم، خاشوقة ونص لبن، وراشي المتوفر يمي دا استخدمه. ورا ما صار الباذنجان راح نقشره ونضربه سكين. ورا ما مردنا الباذنجانيات راح تصير بهذا الشكل، ونضيف عليها تالي ونضيف الملح حسب كمية الباذنجان. بعدها نضيف خاشوقة ونص لبن او زبادي، وهسه نضيف الراشي او الطحينة. باعولي المنظر كأنه دا نصنع كريب ويا هاي اللبناية. وهسه راح نعصر الحامض على مود تنطيها طعم وزكاوة تخبل. وهاي النتيجة النهائية، وألف ألف عافية.